يا لهوي كابتن بسيوني المولت ما بيحبش ابو تريكه، يا على المأساة. مش محتاج مقدمات، مش محتاج اقول اي حاجه في الاول، مش محتاج اشرح اي كلام قبل ما ابتدي اخش في الموضوع. سريعا، السيد الفاضل الكابتن بسيوني الملط الشهير باسامه حسن، سابقا لانه حاليا بقى الشهير بالرجل الملط. مين اللي اشهره بكلمه الرجل الملط؟ ها كابتن سيد قال ايه؟ يا راجل ده راجل ملط. برافو. يبقى معنى كده ان هو كان الكابتن بسيوني الملط الشهير باسامه حسن، دلوقتي بقى الكابتن بسيوني الملط الشهير بالرجل الملط، فانت بكل الاحوال انت راجل ملط. السيد الفاضل الكابتن الملط، باختصار سريع عشان حضرتك تبقى فاهم، بافتراض انك هتفهم يعني رغم صعوبه الفكره، بس حضرتك بتتكلم على ابو تريكه، فانا ما عنديش اي حاجه اقولها لك غير هنيئا لك يا كابتن بسيوني الملط. اهلا بيك معانا في هذا الفيديو اللي بالعرض، وانت عارف ان انت بتصور فيديوهاتك اغلبها بالطول، بس من كتر ما انت يعني تستحق هذه الهنيئا لك، فالفيديو ده هتاخده بالعرض. الفيديو نفسه هيتصور لك بالعرض عشان الفيديو هيبقى طويل شويه، هينزل على اليوتيوب، واعتقد ان هو لو طويل شويه انت هتكون مبسوط، مش هتتضايق، دي حاجات انت تحبها يعني، برضو مش موضوعنا، مش قصتنا، مش النقطه اللي هنتكلم فيها. بس قبل ما نتكلم على الكابتن بسيوني الملط، رغم تفاهه الموضوع ان احنا هنتكلم على واحد زي الكابتن بسيوني الملط، بس ما ينفعش ننسى الكلمتين المهمين، او ما ينفعش ما نتكلمش على الكلمتين المهمين. كالعاده لازم نقول الكلمتين المهمين، او لازم نتكلم في النقطه المهمه، الا وهي يا جماعه لو سمحتوا ما تنسوش اخواتكم في فلسطين. يا جماعه بعد اذنكم ما تتعودوش على اللي بيحصل هناك، مهما كانت الدنيا بتاخدنا، ومهما كان الواحد بيعيش يومه في شغله، في حياته، في دنيته، في تفاصيل يومه، ايا كان الواحد بيعمل ايه، لو سمحتوا ما تنسوش تتكلموا على اخواتكم في فلسطين. اخواتكم في فلسطين هناك ما فيش اي حاجه ممكن ان هم يستفيدوا بيها قد ان احنا نتكلم عليهم. المساعدات الماديه مطلوبه، الدعوات مطلوبه، كل الحاجات دي اكيد موجوده وبتساعد، واكيد حاجات مهمه مش بقلل منها، بس الكلام عليهم وانك تنشر اللي بيحصل هناك وانك تساعدهم اعلاميا نقطه هم محتاجينها. واعتقد ان انا شرحت النقطه دي اكتر من مره، شرحت اكتر من مره ان يا جماعه الظروف اللي الناس فيها هناك مش ظروف طبيعيه، مش ظروف المفروض ان الواحد يتحملها كبني ادم، او مش المفروض ان دي ظروف يعيش فيها البشر. ان حضرتك تسيب مكانك وتسيب كل حاجه في دنيتك وتبقى قاعد في خيمه، الناس حتى في وسط الخيم في صور بتنتشر بيحاولوا يعلقوا حاجه نور زينه رمضان، بيحاولوا يحسوا باجواء رمضان. الناس هناك عايشه ظروف، اعتقد لو حضرتك تخيلت بعد الشر على اي حد فينا انه عايش في نفس الظروف، اقل حاجه هتحس بيها انك مكتئب. فلو حطيت اخواتك مكانك وحسيت بيهم واتكلمت عليهم، ما اعتقدش ان انت هتتلكك او هتكسل وانت بتقاطع، او مش هتتكلم عليهم. في فيديو انتشر لشاب ليبي، انا مش فاكر اسمه ايه بصراحه، بس على حسب ما انا فاكر يا ليبي او عراقي. فيديو الشاب كده عامل فيديو صغير حوالي 3 4 دقائق بيتكلم فيه عن فكره المقاطعه، او مش بيتكلم، هو الحقيقه مش بيتكلم، هو عامل زي فيلم كده بيشرح لك الفكره ببساطه. ان حضرتك لما تروح تشتري وليكن مثلا بيبسي، الفلوس بتخش السوبر ماركت، الفلوس دي بتروح للتاجر، التاجر بيوصلها للشركه، الشركه بتوصلها للشركه الام او للوكيل هنا في مصر بيوصلها للشركه الام. في الاخر في جزء من فلوسك بيوصل للشركه او واحده من الشركات، طبعا مش بتكلم على بيبسي بس، انا بتكلم عموما على حاجات المقاطعه، بس انا بقول بيبسي كمثال. اللي بتوصل في الاخر ان الفلوس دي هم ما عندهمش اي مشكله ان هم يدعموا بيها اللي ما يتسموش اللي بيوظفوا الفلوس دي عشان يجيبوا بيها صواريخ، يجيبوا بيها اسلحه، اللي في الاخر بتتضرب على اخواتك. دي باختصار سريع فكره المقاطعه، او فكره الناس اللي مقتنعه بالمقاطعه واللي بتدعو للمقاطعه للمنتجات دي. في نفس الوقت ظهرت حاجات في مصر، لو انا هتكلم على نفس المنتج كمثال اللي هو بيبسي، وده هيبقى اعلان مجاني عشان ما حدش يفهم الموضوع غلط، ففي مشروب اسمه في 7، مشروب مصري، اعتقد ان اللي عمل الانتاج ده او اللي عمل خط الانتاج بتاع الفي 7، بعيدا عن الاطعمه بتاعته اللي بتعجبني فيها حاجات كتير، بس اللي عمل الانتاج بتاع الفي بيبسي او الفي كولا او ايا كان المسمى ده، حد اصلا كان شغال في بيبسي. يعني حرفيا انا ما بحسش ان في فرق بينهم، بحس ان مشروب مصري محترم جدا، بعيدا برضو عن مشكله ان هو ممكن يكون سعره عالي شويه عشان لسه مش موجود، بس معلش لما نستحمل شويه والمنتج ده يبقى مغرق السوق، فالتجار مش هيغالوا علينا، فواحده واحده، بعيدا برضو عن قصه التجار والمشاكل، انا مش دي النقطه اللي بتكلم فيها، بتكلم ان احنا عندنا القدره ان احنا نوفر بديل مصري. فانت هنا مش بس هتبقى بتساعد اخواتك في فلسطين، لا انت كمان بتساعد بلدك، بتساعد اقتصاد بلدك، ان انت عندك منتج عندك هنا بيقوم عليه عماله، بيقوم عليه دخل، بيقوم بتمنع منه دولارات. مش معنى ان انت بتمنع بمعنى كلمه بتمنع، بس بتقلل استهلاكك للدولار، فبالتالي ما بيبقاش في طلب عالي على الدولار، فاللي احنا شايفينه اللي بيحصل في السوق وان سعر الدولار عمال يعلى ويقل بعيدا عن الظروف الحاليه. يعني ايا كان مش عايز اخش في تفاصيل او مش عايز اتكلم في حاجه انا ممكن ما اكونش افهم فيها قوي، بس على قد فهمي يا دين يا سيدي بشرح لك وجهه نظري، لعل وعسى تكون وجهه نظري صح، ممكن تكون غلط، ما عنديش اي مشكله، بس على الاقل ده اللي انا مقتنع بيه. المهم لو سمحتوا ما تنسوش اخواتكم هناك، ما تبطلوش تدعموهم، وان شاء الله ان شاء الله نعيش لحد ما نشوف اخواتنا منتصرين والخريطه كلها مكتوب فيها فلسطين. نرجع للسيد الفاضل السيد بسيوني الملط الشهير بالرجل الملط، الكابتن بسيوني الملط الشهير باسامه حسن. سابقا الكابتن بسيوني الملط، اعتقد عشان الناس احيانا بتظلمه وبتتكلم ان الراجل كل كلامه غلط ودايما عليه هجوم، وما اعرفش بصراحه الناس بتفتري عليه. الكابتن بسيوني الملط مثلا
مثلا احيانا بيقول حاجات انا بكون متفق معاها جدا، احيانا بيقول كلام انا بكون متفق معاه جدا. وهنا يا كابتن بسيوني انا جاي ادعمك، جاي اقف وراك واساندك عشان ما تفهمش حاجه غلط. يعني انا هقف وراك واساندك، مش فرح، مش دونجا وزيزو، مش اي حاجه من الحاجات دي. انا جاي اقف وراك وادعمك، وهثبت للناس دلوقتي ان انت احيانا بتقول كلام صح. اقسم بالله انا هيجي لي تخلف. انا بكلمك كده حاسس في حد هيلبسني وانا بتكلم، او حد هيمسني على اللي بشوف في الكوره. اقسم بالله اهو. يعني انا احيانا بتفق معاك، يعني احيانا باجي اشوف كلام انت بتقوله وبعدين برجع افتكر ان انت بيجي لك تخلف فبعذرك وبقول معلش يا جماعه، يعني الراجل عنده تخلف هنعمل ايه يعني. وما اقصدش هنا حاجه وحشه، مش عايزك تفهم الكلام غلط، اقصد يعني تخلف بسبب اللي بيحصل في الكوره في مصر. فعلا اللي بيحصل في الكوره في مصر بصراحه صعب شويتين يا كابتن بسيوني، مش عارف الواحد بيستحمله ازاي. فيعني احيانا بعذرك، احيانا بقول معلش يا جماعه الراجل عنده تخلف مثلا، او حد بيمسه. يعني انا ما فهمتش الجمله قوي بصراحه، ويعني اتمنى ان انا اكون اي حاجه بتيجي في بالي دلوقتي تكون غلط وانت يكون قصدك يعني مش موضوعنا برضو يا كابتن بسيوني، مش هنتكلم في الحته دي. المهم يا كابتن بسيوني، احيانا برضو عشان اثبت لك ان انت راجل مظلوم، الناس لما بتيجي تتكلم عليك زي مثلا ابو معتز لما جه يتكلم عليك من كام سنه كده، اما انت كنت بتهلفط بالكلام او بتقول شويه كلام ملوش معنى، فطلع ويتكلم على تعليمك وبتاع، انت طلعت دافعت عن نفسك واثبتت لنا ان انت راجل متعلم وان انت راجل فاهم انت بتقول ايه. فخلينا نرجع مع بعض شويه يا كابتن بسيوني. معلش ممكن الناس ما تفتكرش قوي لان هو ما كانش حد ساعتها بيتفرج عليك، يعني ما كنتش لسه معروف قوي ساعه ما كانت الناس تتكلم عليك، ساعه ما انت كنت بتعمل البرنامج بتاع 2018 ده بتاع الزمالك اليوم والحدث اليوم والحاجات اللي انت كنت بتعملها على قناه الحدث اليوم دي. يعني مش مهم، مش موضوعنا برضه، مش هنتكلم في التفاصيل دي، بس خلينا نشوف انت كنت بتقول ايه واحده واحده كده. انت بتتكلم على التعليم، كان بيتكلم على تعليمك فعلا. الفريق اللي معاك اللي هو مستهدف. لا عيب يا بسيوني، انا جاي ادافع عنك. انا معايا المعهد العالي للدراسات النوعيه، قسم الكمبيوتر في نزله قسم كمبيوتر في نزله البطرون. لا جدا تتجاوب. اسال ممكن تجيبها لو بتتكلم على التعليم. لو بتتكلم على التعليم، يعني احنا المفروض دلوقتي نعاملك على انك راجل متعلم وفاهم انت بتقول ايه وكده، بحكم ان انت معاك شهاده، رغم ان ده مش مقياس. يعني مثلا حضرتك مثال موجود اهو، معاك شهاده ومتعلم وكده، بس اللي حضرتك ما تعرفوش ان انت لو عملت ب5 جنيه سيرش بالتسعيره الجديده، او ممكن نرجع للتسعيره القديمه لان برضو الاسعار مش ثابته اليومين دول، حضرتك هتكتشف ان الدراسات النوعيه، المعهد بتاع الدراسات النوعيه اللي حضرتك بتتكلم عليه في نزله البطرون ده، اللي هو اسمه معهد الدراسات النوعيه بالجيزه، لو حضرتك عملت ب2 جنيه سيرش، بلاش ب5 جنيه عشان بس يمكن يكون معكش فلوس ولا حاجه، هتعرف ان الدراسات النوعيه ده عندهم 4 اقسام. ال4 اقسام دول هم الدراسات السياحيه اللي هي متقسمه كذا حاجه، وعندك النظم المعلومات الاداريه، وعندك اللغات والترجمه، وعندك العلوم التجاريه. اعتقد انت قصدك نظم معلومات، اللي هو يعني نظم المعلومات دي انت مسميها قسم كمبيوتر، وده اكبر دليل ان انت كنت عارف انت بتدرس ايه وفاهم وراجل متعلم وكده. فاحنا مش هنتكلم في نقطه التعليم دي يا راجل، ده راجل ملط. لان كده انا قلت لك التعليم مش مقياس، انت مثال اهو موجود انك متعلم وكده يعني الحاجات دي ما بنتكلمش فيها يا كابتن بسيوني، مش موضوعنا، مش هنتكلم في القصه دي. بس سيبك من القصه دي، خلينا نشوف انت كنت بتقول ايه على ابو تريكه، عشان زي ما قلت لك هو ده السبب اللي هيخليك هنيئا لك في هذا الفيديو، منورنا يعني في الفيديو، هتشرفنا في الفيديو ده. فتعالى كده واحده واحده نسمع كنت بتقول ايه. النهارده في الاعلام قال لك جمهور الزمالك بيكرهني عشان خاطر انا جبت فيهم 13 جول. لا ثانيه بس قبل ما اكمل، بعد جايب فيهم 13 جون، هو يعني زي ما علمتك وعلمت الناس قبل كده، والمفروض الناس تحترم، انت عارف الدنيا هي كده يا ابني، الدنيا كل واحد وليه قيمته وكل واحد وليه وضعه في الدنيا. فانت لما تيجي تتكلم تقول ان هو عمك وعم زئرو اللي انت قاعد جنبه وعمي وعمك انت كمان اللي بتتفرج، وعمك انت، وعم اي حد معدي من وراك وحتى لو ما بيتفرجش، وعم الناس الكابتن محمد ابو تريكه، وبعدين بقى تكمل الجمله تقول ان هو عشان جاب فيكم 13 جون وقال ان جمهور الزمالك بيكرهني وكده. فيعني اتمنى انك تتعلم الدرس، رغم ان انت قعدت حوالي 4 سنين في المعهد وفي الاخر كنت فاكره قسم كمبيوتر، بس يعني ادينا بنحاول، مش مشكله اهو، لعل وعسى نكسب فيك ثواب مثلا، بس يعني ما علينا، كمل. طيب 13 جول في الاهلي، ما هو مع الاهلي بس. امال في الترسانه ما جاب فيهم برضه؟ ما اعرفش قصدي. لا ما اعرفش ايه، استنى بس يا كابتن زئرو، لو انتوا يا جماعه مش فاكرين او مش عارفين، فخليني اقول لكم ان الاهداف لما بتتسجل ممكن تجيب اجوان برجلك اليمين، ممكن تجيب اجوان برجلك الشمال، ممكن تجيب اجوان بهدك، ممكن تجيب اجوان من شوطه من بره ال18، ممكن تجيب اجوان من شوطه من جوه ال18، ممكن تجيب اجوان بترقيصه وانفراد وبوسطك كده تنايم الجون، يعني ان كان ترقص الجون وتحط جون. ممكن تجيب اجوان اللي هو اول جون في الماتش، يعني ممكن تبقى خسران مثلا 2-0 وتحط جون عشان تبقى بتحاول ترجع فريقك. ممكن يبقى فريقك خسران 2-1 وباقي كام دقيقه والماتش يخلص وتحط جون. ممكن تجيب جون المكسب، وممكن تجيب جون حلو زي مثلا الجون اللي كان سند وليد سليمان. ممكن تجيب اجوان تحرق دم المنافس، وممكن تعمل اسيستات تحرق دم المنافس. بس لو خلينا بنتكلم على الاجوان، فانت اي شكل ممكن تتخيله بالاجوان، فعمي وعمك وعم زئرو وعم الاستاذ اللي بيتفرج ده وعم الاستاذه اللي بتتفرج هنا وعم الناس اللي معديه ورا دي، زي ما قلت لك قبل كده، سواء لو حد معاك في البيت او انت قاعد بتتفرج على القهوه ناس معديه من وراك، عمي وعمكم
عم الناس الكابتن محمد ابو تريكه سجل 13 جون في نادي الزمالك بتيشيرت النادي الاهلي بس. ده بعيدا عن الاجوان اللي هو جابها في الزمالك في انديه ثانيه، سواء يعني الترسانه، لان هو ما كانش فيه غير الترسانه بس. يعني المهم 13 جون في ماتشات الديربي الاهلي والزمالك عشان يصبح هداف الديربي او هداف الدربيات في ماتشات الديربي. يعني اكتر واحد مسجل اهداف بتيشيرت نادي واحد في نادي تاني هو الكابتن محمد ابو تريكه. طبعا الموضوع ده بيعمل بعض المشاكل عند الناس، فبالتالي بيطلع تصريحات ملهاش داعي زي اللي حضرتك عايز تقوله. فانت عارف يعني انت مش جديد حتى يا كابتن بسيوني مالط، انت من ايام الفاينل بتاع الوداد وانت عارف تصريحات ملهاش داعي بتيجي تمسك السلك العريان، وانت كنت مسكت السلك العريان قبل كده وواضح انك مصمم تمسكه تاني، وانا ما عنديش مشكله يعني السلك العريان فداك يا كابتن بسيوني. فانا هسيبك تكمل. عموما انت انا قلت لك انت مش غريب، والله انا بعاملك معامله يعني انت عارف انت مش غريب، فكمل اتفضل احنا قاعدين مع بعض. قال له ده بس حاجه بس اقولها له يعني. قول يا حبيبي. جمهور الزمالك عمره في حياته ما كره مجدي عبد الغني، عمره ما كره الخطيب، مع احترام الكباتن الكبار يعني. تمام. عمره ما كره كابتن طاهر ابو زيد ولا عمره كرهك. انما انت عشان تقول كده فبالتاكيد انا واحد من الناس من ضمن جمهور الزمالك انا كرهتك. ما تولع. يعني مش عارف انت مين يا بسيوني؟ يعني يا بسيوني قلت لك قبل كده احنا ما بنعاملكش على انك كائن حي ليه راي، يعني انت مجرد كائن حي يعيش ويتعايش وبياكل ويخش الحمام وينام، يعني ده توصيف الكابتن بسيوني مالط في حياتنا. انت بقى بتحب مين بتكره مين دي مش حاجه مفيده خالص، يعني ما تفتكرش ان احنا لسه قاعدين مستنيين له يا لهوي كابتن بسيوني مالط ما بيحبش ابو تريكه، يا على المأساة. كابتن بسيوني انت محتاج تتعالج، يعني محتاج تتعالج من الاحاسيس اللي عندك ان انت حاسس ان انت المفروض رايك مهم وكده. وفي دكاتره نفسيين كتير، انا يمكن ما اكون ما اعرفش حد بس يعني ان شاء الله هدور وابعت لك لو انت محتاج قول لي وانا اديك رقم دكتور او حاجه عشان حالتك تتحسن عن كده. فيعني مش مشكله برضو نبقى نتكلم في الموضوع ده بعد ما تخف ان شاء الله، بس كمل مفيش مشكله اتفضل. لانك انت انسان متلون. واحد لا ده متلون. اقول لك ابو تريكه متلون. ابو تريكه متلون. ده انا مش هنيئا لك. يعني بص واحده لان انا ممكن ارد عليك عادي بس هاخد فيك بال. بس يعني يا كابتن بسيوني لو انت عايز تتكلم على التلون او لو عايز تتكلم على الناس اللي بتتلون فممكن تتكلم عن الناس اللي كانت بتطبل لسياده المستشار، اللي طبعا حضرتك واحد منهم، ودي حاجه يعني واضحه وصريحه لما كنت تطلع في قناه الزمالك ومن ايام البرنامج اللي كلمتك عليه من شويه. ولا خلي الحته دي في الاخر عشان بقول لك حاجه تانية. بس يعني عموما يعني انت ممكن ما تكونش فاهم التلون، فانا هشرح لك واحده. التلون ده معناها ان انت على كل موقف بيبقى ليك حسب الظروف كده ليك موقف مختلف، على كل ما الدنيا توديك يبقى ليك موقف مختلف. فانا هحاول افهم انت قصدك ايه موضوع متلون ده، لعل وعسى تكون عندك وجهه نظر، بافتراض ان انت في الحياه عموما عندك اي وجهات نظر المفروض ان احنا نسمعها. بس يعني او مجبرين. كابتن زئرو بيحاول يعلي الريتش لان البرنامج بتاعه ما بيتشافش، وقال لك مش عارف انا ايه اللي موديني قناه الشمس يعني، بس هو اخره بيعمل له 2000 3000 فيوز وبتاع. يعني الراجل عايز يروق الدنيا فجابك قال لك يجيب واحد اي نعم بيبقى نيجاتيف فيدباك بس بنتشاف وباعلانات والدنيا انت فاهم يعني الدنيا دايره ازاي في الاعلام. فكمل اتفضل اشرح لنا وجهه نظرك. هقول لك ليه يا كابتن؟ بقول لك ليه ما تخلينيش. طب تدينا يا كابتن دي اتكلم ولا تقطعني؟ خلص. اديله يا كابتن مجدي. يا كابتن مجدي لو سمحت هو راجل عايز ياخد، يعني راجل عايز ياخد دقيقه. لو انت مش هتديله دقيقه انا معايا دقيقه زياده اديها له، انا ممكن اديله من هنا لحد السنه الجايه. ده كابتن بسيوني مالط، نديله يعني دقيقه ونديله نص ساعه ونسيبه يتكلم، حد يلاقي فقره كوميديه ببلاش ويقول لا فيها يا كابتن بس يا كابتن زئرو انت واقف لنا في الوحده. ما بلاش بقى بدل ما اعمل حلقه عليك انت سيبه لو سمحت يتكلم. اتفضل يا كابتن بسيوني اتفضل. حضرتك كاتب على ابو تريكه كابتن الوحيد. ايوه الوحيد. الفتره دي قال لك مش هلعب غير ما اجيب حق الاحداث اللي حصلت دي، صح؟ حق الشهداء. لعب اولمبياد ولعب ما بتتكلمش على ابو تريكه يا كابتن زئرو ما تمثلش يا كابتن زئرو، ما انت جايبه وعارف اللي فيه. ما تقعدش بقى تحور وتعملها في فيلم الهندي ده. يعني انت بتدافع عن ابو تريكه يا كابتن زئرو؟ هضطر اخش اعمل ب 2 جنيه سيرش واجيب لك فيديوهاتك لما كنت بتتكلم على ابو تريكه وبتقول الظاهره اللي دخلت في لعيبه الكوره وظاهره سيئه واللعيبه اللي راحت، ويعني ما تخليناش نفتح في قصه مش بتاعتك يا كابتن زئرو. خليك قاعد على جنب انا سايبك في حالك. الله ما تنكشناش يا اخي. سيب بسيوني مالط يتكلم. خلاص يا بسيوني مش هيقطعك. اتفضل يا بسيوني. ولا تعني بقى. طب لعب اولمبياد وايه تاني؟ لعب اولمبياد وايه تاني؟ الاحداث اللي حصلت دي نجيب حقهم. هو ما قالش كده بس ماشي انا هشرح لك. كمل. نجيب حقهم ازاي؟ واحده ما لعبش كوره. انا مش هلعب كوره. انا مش هلعب كوره خالص. ما تحبش حاجه حكمه. انا بتكلم على اللعب. انا مش هلعب لما اجيب حقهم. جه يا كابتن عشان هو ذكي والناس بتحبه بس الناس مش واعيه. طبعا انت اللي واعي طبعا. مع كابتن هاني رمزي. الاولمبياد تسطر تاريخ يا راجل. ورجع من الاولمبياد كان في ماتش استاد مالي جاب 3 اجوان وفرح ونط في التراك كان مبسوط قوي قوي نط في التراك. ايوه. طب فين حق الناس؟ جه بقى ماتش السوبر هي بطوله وهميه ما بتحطش في السي في. مش هلعب حق الناس. مش هلعب. لا ثانيه عشان انت ما شاء الله دمك بقى خفيف قوي وبقيت كوميدي ما شاء الله يعني، وما شاء الله عليك. اللهم لا حسد زي ما قلت لك.
عمي وعمك وعم زئرو وعم الناس اللي قاعده بتتفرج دي وعم الدنيا كلها وعم الناس الكابتن محمد ابو تريكه هو لعب فعلا في الاولمبياد، ومعرفش هل انت مسميها اولمبياد ولا لا، فممكن يكون الموضوع مضايقك يعني، لان هو لعب في الاولمبياد في 2012 ولعب فعلا ضد ملعب المالي، وده الماتش اللي كان ابو تريكه قاعد فيه دكه اصلا وكان مريح وكان تعبان وكنا خسرانين وكان لازم يجيب 3 اجوان، فنزل ابو تريكه جاب هاتريك، وده اللي كان مخلي ابو تريكه مبسوط، لان ما حدش بيزايد وبيقول ان احنا كنا قاعدين السنه كلها بنعيط. احنا كلنا اتاثرنا وكلنا عملنا. يكفي ان ابو تريكه اللاعب الوحيد اللي طبعا بحكم انك راجل ملط فانت ما تعرفش اللي انا هقوله ده، او يمكن تعرفه بس ما فهمتوش، ان هو ما قالش انا مش هلعب في المطلق، ما قالش انا مش هشارك في المطلق، لان ساعتها اصلا بطوله افريقيا كانت شغاله وكملت والحمد لله كسبناها، وكسبنا بطوله افريقيا اللي بعدها على فكره. بالمناسبه بطوله افريقيا دي اللي هي انت اخر مره كسبتها كان 2002، انت ممكن ما تكونش يعني فاكر قوي الموضوع ده، يعني برضو مش موضوعنا عشان ما افتحش في حته ثانيه. المهم الكابتن محمد ابو تريكه لما الدوري وقف وكان في اخبار ان الدوري هيرجع، وكان في شله كده في الاعلام عايزه الدوري يرجع وشايفه ان الدوري المفروض كده كده ما يقفش وان كان، كابتن ابو تريكه قال انا بايد موقف الجمهور ان الدوري او البطولات المحليه واقفه، المحليه، وانت ممكن ما تكونش فاهم الفرق بين الاثنين، لان انت كلعيب لو بصينا على مسيرتك كده هتلاقي ان مسيرتك ملط، يعني انت كنت في ناشئين الاهلي وبعدين يقال ان انت اتطردت عشان حرامي، وانا ما اعرفش الحقيقه المعلومه او ما اعرفهاش قصه انك سرقت الموبايل وكده، برضو بعيدا يا كابتن بسيوني عن انك لما طلعت من حوالي 3 4 شهور كده تعمل فيديو لما كنت لابس ازرق وقاعد في عربيه وطالع ترد على الموقف ده، فانت ما بررتش ان انت مش حرامي، يعني انت ما قلتش انا مش حرامي او ما قلتش انا ما بسرقش، انت كان تبريرك الوحيد ان 98 99 لما انت مشيت ما كانش فيه موبايلات، كان الوحيد اللي معاه موبايل كان كابتن صالح سليم. ده اكبر دليل ان انت راجل ملط، يعني مش تطلع تقول الناس بتتهمني في حرامي انا راجل شريف، انا لا، انت طلعت تقول يا جماعه ما كانش فيه موبايلات. دوروا بقى لو انتوا شايفيني حرامي شوفوا كنت بسرق ايه. يا راجل ده راجل ملط. بس يعني ده مش موضوعنا، ده مش موضوعنا، لان انت راجل ملط واحنا كلنا عارفين القصه دي. المهم يا بسيوني يا ملط، ابو تريكه لما اتكلم قال انا ضد ان البطولات المحليه ترجع، وبالتالي ماتش السوبر ده كان هو الماتش الوحيد المحلي اللي راجع، اللي بالمناسبه عمي وعمك وعم الناس كلها الكابتن محمد ابو تريكه لما قرر ان هو ما يلعبش اتعاقب، لان النادي الاهلي ساعتها عاقب ابو تريكه ووقفوا وقرر ان هو يتمنع من ان هو يلبس شرط الكابتن عموما ايا كان، حتى لو وصل ان هو بقى كابتن الفريق. حصل شويه حوارات ساعتها، لكن ده مش تلون. لو انت مش فاهم الفرق بين البطولات المحليه وبين الاولمبياد اللي هو ابو تريكه اصلا اعتزل سنه 2013، يعني سنه 2012 دي ما كانش مثلا هو سنه للمنتخب الاولمبي، لكن المنتخب الاولمبي ودي معلومه برضو وارد انك تكون ما تعرفهاش لان انت راجل ملط واحنا كلنا متفقين، المنتخب الاولمبي من حقه يضم 3 لعيبه فوق السن، فهو طلب ان ابو تريكه ينضم واحد من 3 لعيبه، وطبيعي لانه بيمثل مصر الراجل راح انضم، مش لانها حاجه قويه بتتكتب له في السي في، ولا لان ماتش السوبر ما بينضمش في السي في، بس انت بحكم ان انت راجل ملط زي ما قلت لك من شويه كده لما جبت لك مسيرتك الملط، ممكن تجيبها لي تاني هنا كده معلش. مسيرتك الملط انك مشيت من الاهلي في الناشئين رحت قعدت تعيش حياتك كلها في ام بي، يعني طبعا واضح مسيرتك وتاثيرك التهديفي وتاثيرك الهجومي وطبعا ارقامك الجباره، لحد ما خدوك في الزمالك 3 سنين كده، اقول لك بقول لك ايه يالا انت ملط وتعبنا، انا مش عارف انت ايه اللي جابك، اتكل على الله شوف انت رايح فين، لان هو دي الفتره اللي الزملكاويه بيسموها العشريه السوداء، وان اللعيبه اللي كلها جت ضعيفه وبتاع، انت كنت واحد منهم، فقالوا لك اطلع اعاره على الاتحاد، وبعدين رحت خدمت حياتك في اسوان واعتزلت ومحدش سمع عنك ومحدش عارف عنك حاجه، لحد ما لفت الايام وانت قررت سنه 2018 انك تعمل البرنامج في الحدث اليوم، يبقى برنامج زملكاوي او برنامج الحدث اليوم او الزمالك اليوم، وتطلع تتكلم عن نادي الزمالك وتقول بقى للمستشار لا انا قلت لك الحته دي خليها في اخر الفيديو معلش، فمش موضوعنا دلوقتي. خليها للاخر، فكمل يا كابتن بسيوني اتفضل. فالجمهور الاهلي عمل ايه؟ راح النادي اهلي مدينه نصر، ضرب حسام غالي وضرب بركات ضرب سعد معوض. فاكر الحادثه دي يا كابتن؟ بسببه هو. الرجل الملط ما يعرفش ان الحادثه دي كانت سنه 2016، وان اصلا بركات ما كانش موجود في الحادثه دي لان بركات اعتزل 2013، والحادثه اللي كانت سنه 2013 الملط بيقنعنا انها بسبب لما ابو تريكه قال ان هو مش رايح. ايه ده؟ انت عايز ايه يا ملط؟ الحادثه اللي بتتكلم عليها دي كان بعد دوري 2015 في اول 2016، والقصه بتاعت الازمه بتاعت جمهور الاهلي، وده كان غلط ان هو راح ودخل نادي مدينه نصر واحتك باللعيبه وكانت قصه كده، بس ايه علاقه ابو تريكه بالموضوع؟ عرفت ان هو مش متلون؟ عرفت ان انت اللي ملط؟ ولا مش مهم تعرف انت كده كده ملط، يعني عرفت زي ما عرفتش كده كده انت ملط مش فارق، كمل يا ملط كمل. فانت انسان اصلا ماشي متلون، ما تجيبش سيره من جمهور الزمالك كل واحد فيهم جزمته انضف منك ومن اي حد. بصوا انا هقول لكم حاجه، طبيعي ان لما يبقى واحد زي كابتن بسيوني الملط مسؤول براعم طلع قبل كده قال في قناه الزمالك
وممكن تعملوا ب 2 جنيه سيرش تجيبوا الفيديو ده لو حد يعني ما يعرفوش، لان الفيديو ساعتها انتشر قوي. لما طلع قال في قناه الزمالك ان انا زعقت للعيبه وقلت لهم، اللعيبه اللي هم البراعم اللي هو المفروض المسؤول عنهم كان نائب رئيس قطاع البراعم، وكان نائب رئيس قسم الطوارئ، يعني كان رئيسه او مديره او رئيس قسم البراعم ساعتها كان الكابتن طارق يحيى اللي هو رئيس قسم الطوارئ. والطوارق دي مش الطوارئ، هي الطوارق بالقاف، يعني ده موضوع كبير برضو مش موضوعنا دلوقتي. المهم ان ساعتها الكابتن بسيوني المالط قال لعيبته، وهو اللي قال بلسانه كده، انا قلت لهم استرجلوا وانشفوا ومش عارف ايه، لان الجمهور ده جزمته انضف من اهاليكم. وساعتها حصل مشكله كده، واتقال ان الكابتن بسيوني المالط بيغلط في اهالي اللعيبه وبيشتم اهالي اللعيبه، وفيلم كبير كده، وحصلت مشكله يعني احنا مش هنتدخل فيها طبعا، مش موضوعنا، وما اتمناش ان حد يكون ساعتها رفع قضيه، او لو كان ناسي يروح يرفع قضيه دلوقتي، او لو كان رفع قضيه يروح يتابعها، يعني قصص كده مش موضوعنا، مش هنتدخل فيها كابتن بسيوني. بس اعتقد ان بالتصريح بتاعك ده ممكن حد يرفع عليك قضيه سب وقذف، وده هيرجعنا للقضيه اللي انت ساعه ما طلعت ملط وشتمت جمهور الاهلي وغلطت في الكابتن احمد شوبير وغلطت في كذا حد. كابتن احمد شوبير راح رفع عليك قضيه وطلعت بكفاله 10000 جنيه، وبعدين خدت حكم نهائي. ساعتها الكابتن احمد شوبير نزل التويته اللي قدامك دي ان في حكم نهائي واجب النفاذ ان انت تتحبس، يعني كان في قصه كده متهيألي انك غاوي، يعني اعتقد ان ممكن يترفع عليك قضيه انك بتقول لواحد ان جزمه مش عارف مين انضف منك، رغم ان الراجل ما قالش اي حاجه غير ان كان بيتكلم، لان انا كنت قاعد بتفرج لايف بقى، لان انا كنت بتفرج على الماتش ده. فابو تريكه كل اللي قاله اللي هو عمي وعمك وعم زئرو وعم الناس اللي قاعده دي كلها، كابتن محمد ابو تريكه قال ان ماتشات الديربي اللعيبه بتاثر فيها، واللعيبه الجمهور بيفتكرها بماتشات الديربي. انا مثلا ليه جمهور الزمالك بيكرهني؟ لاني مديهم 13 جون. وكمل كلام عادي جدا، الراجل بيتكلم ان جمهور الزمالك ما بيحبش ابو تريكه، او الفئه اللي ما بتحبش ابو تريكه ما فيش اي سبب غير ان ابو تريكه مديهم 13 جون. عارف ان ابو تريكه المره الوحيده اللي احتك بيها بجمهور الزمالك كان اللقطه اللي انت شايفها قدامك دي، راح لجمهور الزمالك عمل لهم هوس بس كده، كانوا قاعدين بيشتموه من اول الماتش، اللي انت شايف ان هم عمرهم ما كرهوه، كانوا بيشتموه في اول الماتش، وبعدين الراجل راح عمل لهم هوس بعد ما جاب جون، ما عملش حاجه تاني، هو هوس بس، طلع فضل يعتذر ويقول ان ده غلط وان انا ما ينفعش اعمل كده. لو انت بتتكلم ان جمهور الزمالك ما بيكرهش، وان انت طبعا عايز تدافع عن جمهور الزمالك رغم ان انت راجل ملط فانت مش هتعرف حاجه، فانا ممكن اجيب لك صور، بس يعني ما احبش ان انا اعرضها. بنرات كانت بتتعلق وكانت بتترفع في الثالثه يمين اللي هي مدرجات نادي الزمالك، وهم بيخوضوا في عرض عماد متعب. لا يعني بمناسبه ان انت قلت عماد متعب واحد من الناس، ممكن اجيب لك بوستات من على السوشيال ميديا وجمهور الزمالك بيخوض في عرض الكابتن محمود الخطيب وبيتهموا في شرفه ان هو راجل حرامي، ودي حاجه من الحاجات اللي انت كنت بتزيد بيها مش الجمهور بس، فما تعملش فيها راجل مثالي وتطلع تقول لنا مش عارف ايه يا ملط، لان انت راجل ملط. فيعني سيبك من القصه دي، لان انا مهما شرحت لك يعني ايه تلون، او مهما شرحت لك هو كان بيقول ايه او انت بتقول ايه، كده انت مش هتفهم، انت راجل ملط احنا عارفين. فكمل يا ملط عشان احنا ليلتنا طويله، انا قاعد معاك شويتين النهارده. مع احترامي ما يصحش انك تتكلم على ابو تريكه كده. لا يا كابتن معلش، مع احترامي ما ينفعش جمهور زي بيكرهه. يا انت افتكرت يا زيرو موضوع ان افتكرت يا زيرو ان في جمهور بيكرهه وبيحبه، ده موضوع هو شخصي، ما يجيبش الجمهور زي ما ينفعش، ما يجيبش سيره جمهور الزمالك. لا ما يا كابتن، ما هو لولا جمهور الزمالك كان اسمع معاك. انت بس ما ايه لا يعني ما تهينوش لان ابو تريكه ايقونه كره قدم مصريه. احنا عايز اعترف بالرياضه. انت كده قلت وما التاريخ اللي بتتكلم فيه ده ايه يا ملط؟ الشخصي بقى ابو تريكه ده عز ما الفلوس كانت فلوس رفض ياخد مليون جنيه رفض ياخدهم واتبرع بيهم. اللي ما يعرفش الموضوع اللي بيتكلم فيه كابتن زئرو ممكن يعمل سيرش ويكتب نجيب سويرس عن ابو تريكه، ويحكي لك لما كان نجيب سويرس عايز يتبرع او يدي جايزه او مكافاه لابو تريكه ب1,000,000 جنيه، وكان ساعتها ابو تريكه طبعا نجم النجوم وما زال هو نجم النجوم، غصب عن اي حد، غصب عن الملط وغصب عن اي حد معترض. ولو حضرتك معترض اخبط دماغك في الحيطه، الموضوع بسيط جدا، لان الدنيا ديمقراطيه جدا وبسيطه. لو حضرتك معترض دماغك والحيطه وخليهم يسلموا على بعض. المهم ان نجم النجوم ساعتها لما كان بياخد مكافاه 1,000,000 جنيه من موبينيل اللي هي كانت او بقت اورنج حاليا، قرر ان هو يتبرع بيهم وان هو ما ياخدش الفلوس دي لان في ناس تانية اولى بيها. لو عايز تتكلم على عمي وعمك وعم زئرو وعم الناس كلها كابتن محمد ابو تريكه وتمثل قال يعني الكلام ده هو اللي ضايقك، فتخيل ان هو اللي كان صح، لان دي مش اول مره انت تجيب سيره ابو تريكه، ومش اول مره يالا ملط تبتدي تحور كده وتلف بالكلام عشان تتكلم على ابو تريكه. متهيألي انك طلعت مع الاخت مي حلمي قبل كده، الله يعيننا يعني، طبعا اضطرينا ان انا اتفرج على الحاجات دي عشان اعرف انت بتقول ايه، تخيل اتفرج عليك انت ومي حلمي في نفس الوقت، حاجه مأساة يعني، بس مش مشكله. طلعت ساعتها برضو لقحت بالكلام على عمي وعمك وعم مي حلمي وعم الناس كلها الكابتن محمد ابو تريكه. ما تيجي كده نفتكر كنت بتقول ايه؟ زيزو جايلك لزيزو، هقول لك بس زيزو الوحيد، كل اللي اتقال على زيزو في صفقات وهميه، كلنا عارفين بس مش موضوعنا. اللي خلقوه لما كان في المنتخب دلوقتي. ليه بقى اشمعنى زيزو؟
اشمعنى؟ اشمعنى؟ ما خلوش حد تاني من النادي الاهلي ليه؟ حسين الشحات مثلا مش عامل طب مصطفى اشمعنى يا كابتن حسين؟ نجم نجم. انا هتكلم معاك في موضوع حسين شحات ده في فيديو تاني، لان انت ساعتها في الفيديو ده كنت بتتكلم ان زيزو خدوه في المنتخب عشان هو لاعب دولي. دلوقتي لما خدوا حسين الشحات انت بتصيح في كل حته، بس ده مش موضوع. انا النهارده جاي هنيئا لك عشان حاجه تانية، فخلينا نكمل في حاجات تانية. ما عنديش اعتراض ان سوبر زيزو ستار. نجم، ما عنديش اعتراض، بس ليه ما راحش النجم في حته تانية؟ ما انا ليه بقول ما طلعش بوعد؟ ما انا بقول لك اهو هو متمسك بنادي الزمالك. يعني انت عايز تمسك من الزمالك طبعا. تديله 8 مليون دولار وهيفضل قاعد في نادي الزمالك؟ ايه ده؟ هو ده بقى ده انت بطل. تعالى لي بقى. ده انت بطل يا تعالى لي بقى زيزو. مي بقى. مش هو قلت لك كان بيجي لي كده بيقعد خاطر النادي الاهلي. النادي الاهلي اشمعنى ده؟ مم. مش هتيجي تردي. بص يا ملط. بص يا ملط، بص. صبرنا يا رب، بس انا مضطر اتعامل مع الملط، هنعمل ايه يعني؟ ابو تريكه ملط ما كانش بيقعد كل شويه ينزل بوستات وستوريهات، لان ابو تريكه ما كانش ليه في الكلام ده، ما كانش بيقعد كل شويه يقعد يقول اصل انا قاعد عشان خاطر الجمهور. ابو تريكه الحوار اللي انت بتحكي عليه ده حصل في المطار ومش هو اللي حكاه. بعد كاس العالم للانديه كان ابو تريكه معروض عليه 5 مليون دولار من الهلال السعودي، وكان النادي بيقول له شوف انت عايز تعمل ايه. ابو تريكه رجع واحنا خسرانين من كاس العالم للانديه، واخير في كاس العالم للانديه الجمهور استقبله في المطار وكان بيهتف طبعا للعيبه وهتف باسم ابو تريكه. وانت عارف بقى ابو تريكه كان نجم ازاي وكان بيتهتف له، مش زي حالتك كده ملط بمسيرتك الملط، اذا كان في الاهلي او في المنتخب. طبعا انت ملط في الانديه وما تعرفش ايه المنتخب ده، بس يعني مش موضوعنا مسيرتك الملط يا راجل يا ملط. او الكابتن سيد كان بيقول ايه؟ يا راجل ده راجل ملط. يا عم ده راجل ملط. المهم ان ابو تريكه ساعتها وقف عيط في المطار لما كان الجمهور بيهتف له، وسكت وما اتكلمش ولا صرح ولا قال حاجه. وبعد كده قدام الناس هي اللي حكت ان ساعتها كان معروض على ابو تريكه 1 2 3، وان ابو تريكه كان عايز كذا كذا كذا. وهو ساعتها الكلام ده كان على لسان الكابتن عادل القيعي ومش لوحده، اكتر من حد كان صرح بالموضوع ده. وابو تريكه قال ساعتها انا قاعد في الاهلي مش عايز امشي، انا متمسك بالاهلي. لو انت ما تعرفش مين ابو تريكه ومين مستوى ابو تريكه فيا ابا جهل. طبعا ابقى جهل في الكوره عشان ما تفهمش الكلام غلط، يعني انت في الكوره انت راجل ملط، فطبيعي ان انت جاهل في الكوره ما تفهمش حاجه عشان ما تفهمش الكلام غلط، او يعني ايا كان انت تفهمه ازاي. المهم يا ملط بافتراض انك بتفهم، يعني ابو تريكه ده اللي واحد من الناس بمناسبه ماتش الكاس ان هيحللوا مورينيو عشان الماتش الكاس اللي جاي فاينل الكاس. فمورينيو وهو في 2008 لما كان مدرب تشيلسي كان موجود بيتابع كاس افريقيا. وده التصريح انا عارف ان بالانجلش انت مش هتفهمه لان اصلا انت العربي عندك فيه مشاكل، فما بالك بالانجلش. بس انا هسيبه لك شويه قدامي كده على السكرين لعل وعسى مثلا ان انت تاخد سكرين شوت ولا حاجه، ولا حد ياخد لك سكرين شوت ويروح يكتب الكلام ده على جوجل ويشرحه لك، او حد مثلا تكون انت بتثق فيه بيفهم في الانجليش فيشرح لك الكلام ده. ده بافتراض برضه انك ما تعرفش المعلومه، بس انت راجل ملط فانا مفترض انك ما تعرفش حاجه. مورينيو قال ان انا لما جيت اتابع محمد زيدان، كنت جاي ساعتها اتابع نجم بروسيا دورتموند محمد زيدان، انبهرت بمحمد ابو تريكه وكنت ناوي اخد اللعيب ده، لولا ان ساعتها لقيت ان سنه 29 سنه وان اللعيب ده لو كمل في الملاعب او كان بدا بدري شويه. تخيل ابو تريكه اللي بدا مسيرته متاخر، اللي راح النادي الاهلي متاخر، عمل المسيره دي يا ملط اللي انت بتتكلم عليه. بس مش موضوعنا، انا مش هتكلم في القصه دي، انا هسيبك انت اللي تحكي عشان انت طبعا انت اللي بتفهم يا ملط، فاشجينا اتفضل. لا هرد بس عشان انا عارفه ان مفيش صفقات اصلا. ده كل مش هتردي. سنه ابو تريكه جاي له عقد من الريال. طب لا ردي على تريكه. الحجه انا اقول لك انا ما كنتش على ايام ابو تريكه فمش هتكلم، انا ما كنتش على ايام ابو تريكه. كنت فين؟ كنت لسه ما كنتش على ايام ابو تريكه. بقول لكم مأساة الاستوديو ده يا جدعان، ما بقتش في الوهج ده. يعني ابو ابو لا، تريكه لا، ده لا. كان بيلعب وانا لسه 46000 عقد من ضمنهم يعني 40 بص مليون. ابو تريكه ده كان بيلعب وانا لسه في المدرسه. لا لسه في المدرسه، لا خلاص. احنا كده القعده صغرت قوي يا جدعان. المهم يا ملط، انا فاكر ان انت ساعتها ما كانش الموضوع بس بالنسبه لك قصه ان انت تتكلم على زيزو وتريكه، انت كان ليك بوست لما دخلت غلطت في جمهور الاهلي وقلت ان انت مضطر ترد على شويه الجهله، وان زيزو اعلى من ابو تريكه ومش عارف ايه، والبوست الحمضاني اللي انت شايفه ده. ودخلت بعد كده رديت في كومنت وقلت ان ده رايي ورايي انا مش عارف حر فيه، بعيدا عن انك نص الكلام اللي كاتبه بالعربي ده غلط، عشان كده قلت لك انت عندك مشاكل في العربي، فانت اصلا ما بالك بقى لما كنت جايب لك كلام بالانجلش من شويه. بس مش موضوع. برضه كان ليك فيديو بالعربيه وانت قاعد بالكاب كده واتكلمت في نقطه ابو تريكه دي، وكالعاده وجهه نظرك ملط زيك يا راجل يا ملط، فسمعنا كنت بتقول ايه. وانا الحمد لله الفيديوهات الاخيره دي كلها عمري ما غلطت في حد. ايوه صح، انت ما بتغلطش في حد، حصل كل ده ما بيغلطش في حد. فقط لا. ايوه. انا غلط الصحفي الفلاني غلط فيا. الصحفي الفلاني. كده صاحب كارت الفك غلط فيا. ماشي، دي الفئه الثانيه. غلط فيا انا ما عنديش ماشي. مشكلة. طب وانا اخواتي اللي جم الكوره دول اخواتي. ماشي. اصحاب كارت الفك دول كده قلت لازم عنك. ده بس مين دول 3 فئات بس، انا فين؟ انا مش نجم كبير يا ملط. ما عنديش اي مشكله. صدق يا ملط انت زعلتني، يعني انت اتكلمت عن النجوم الكبار واتكلمت على الصحفيين واتكلمت عن الناس اللي بكارت الفك. طب انا فاتوره مش كارت يا ملط،
انا يعني مش عمري ما هشحن كارت فكه، انا فاتوره. المفروض لما تتكلم عن الناس اللي بتغلط فيك تجيب سيرتي يا مالط. يا مالط ده انت طلعت مره في فيديو قلت جايب لنا ايه، بس عارف الحته بتاعتك بتاع جايب لنا ايه النهارده يا اسس؟ طلعت قلت جايب لنا ايه النهارده يا اسام؟ ايه يا اسس؟ فاكرها ولا اجيبها لك؟ ده احنا حتى يعني عشره يا مالط. بس ماشي يا عم، ماشي يا عم، انا سامحك مع انك طلعت اتكلمت على ناس وما اتكلمتش عليا، بس ماشي يا مالط هعديها لك. اتفضل بقى، قول لي كنت عايز تقولي على تريكه ساعتها، خلينا نخلص. خش بقى على موضوع زيزو. فاكرين لما قلت زيزو احسن من ابو تريكه والناس كلها هجمتني؟ لا ما حدش هاجمك، قالوا لك انت مالط بس ما حدش هاجمك. زيزو اعلى قيمه تسويق ثانية بس، ثانية بكمل. قول ورايا، قول ورايا يا مالط. أعلى قيمة تسويقية. مش بقول لك عندك مشاكل في العربي؟ مرة قال لك الإعلاميين المصري، مرة يقول لك أعلى قيمة تسويقية. مش عارف أقولها، يا لهوي أعملها إزاي دي؟ خلاص خلاص، أنا ما خدتش بالي يا مالط، أنا ما خدتش بالي، كمل اتفضل. في مصر. أعلى قيمة تسويق، ماشي. في مصر دلوقتي اعلى لعيب في مصر كلها. يا سلام. مش انت قلت مش احسن ابو تريكه؟ مش يعني ابو تريكه عمره. ثانية واحدة بس، قبل عمره الناس هاجت عليك ازاي يعني يا مالط؟ هو في ايه اللي بيحصل في الكواليس انا ما اعرفوش؟ يعني اقصد الناس شتمتك ولا زعلتك ولا ايه اللي حصل؟ يا مالط ما يبقى في حاجة زي كده اطلع قول. احنا في زمن الحريات واحنا في زمن ان اي مرأة ليها حقوق واي رجل طبعا، فانت برضو من حقك تطلع تتكلم. اي حد يعمل لك اي حاجة يا مالط اطلع قول، قول خلينا نحارب هذه الجريمة. ما مش عايزك تخاف. كمل يا مالط اتفضل. عمره ما قيمه تسويق عمره لان لعيب جامد قوي. عمره مالط وبيلعب اكتر من مركز وسريع مثقف وحريف. ايوه ابو تريكه ما كانش كده. خلاص زي الاثنين في الاخر لما جيت سيره ابو تريكه. انا بقيت سيره ابو تريكه، خلي بالك. ايوه حصل. القيمه التسويقيه دي كده مشكله عندكم. لا مشكله عندكم انتوا مش عندي انا. صح يا مالط صح، انت بتتكلم صح. بعيدا عن ان تقييم اللعيب مثلا ملوش دعوه ان هو محترم ومثقف او بر بوالديه او صاحب صاحبه او جدع، يعني الحاجات دي ممكن زي ما قلت لك قبل كده واحنا بنجيب له عروسه مالهاش علاقه بقصه القيمه التسويقيه. بس انا هشرح لك حاجه بسيطه يا مالط، انا عارف برضو ان انت صعب تفهمها بس انا هحاول. انا عارف ان انت عندك مشاكل في العربي وانت راجل خريج كمبيوتر قد الدنيا، فالمفروض تبقى برضو الحسابات عندك يعني نوعا ما تكون فاهمها والجمع والنسب والحاجات دي، فهشرحها لك واحده واحده لعل وعسى يا مالط تفهم، ورغم ان انا اشك في الموضوع. دلوقتي لو جينا بصينا على القيمه التسويقيه لزيزو اللي انت ما كنتش عارف تنطقها دي، القيمه التسويقيه بافتراض ان هو ده المعيار او ان هو ده المقياس اللي حضرتك مش عارف ايه حضرتك دي يعني، بس هي طلعت ان يعني انت بتقيس عليه يا راجل يا مالط، بتقيس عليه مين اللعيب الافضل عبر التاريخ. فهتلاقي ان القيمه التسويقيه للكابتن زيزو زي ما انت شايف كده 5 مليون دولار او 5 مليون يورو. زيزو وصل لها وهو عنده 28 سنه، وصل لها في عز ان اغلى صفقه في العالم حاليا او اغلى صفقه تمت في العالم لحد النهارده هي صفقه انتقال نيمار ب 222 مليون يورو. معنى كده ان انت ركز معايا يعني بافتراض انك هتفهم، زيزو وصل ب 5 مليون يورو في وقت اغلى صفقه في العالم فيه ب 222 مليار، في وقت زي ما انت شايف كده الصفقات بتروح وتيجي بكام. ما اعرفش انت شايف ولا لا او انت هتفهم ولا لا، بس زي ما قلت لك بافتراض، احنا ماشيين افتراضات كلها يعني. نفترض اللي انت بتتكلم عليه اللي هو عمي وعمك وعم الاستاذ وعم الاستاذه وعم الدنيا كلها الكابتن محمد ابو تريكه، وصل لل 5 مليون دولار وهو عنده برضه 28 سنه في وقت كانت اغلى صفقه في العالم هي صفقه زين الدين زيدان. لان انت لو بصيت كده هتلاقي ان ابو تريكه وصل سنة 2007 ان قيمته التسويقيه تساوي 5 مليون دولار. ده من على نفس الموقع بتاع ترانسفير ماركت اللي انتوا جايبين منه ان زيزو قيمته التسويقيه 5 مليون دولار. ابو تريكه في 2007 لما كانت اغلى صفقه في العالم هي صفقه انتقال زيدان سنه 2001 من اليوفي للريال، وبعد ما ابو تريكه وصل للرقم ده كان في صفقه اللي هي ساعتها بقت الاغلى في العالم اللي هو كان ساعتها كريستيانو رونالدو لما راح من اليونايتد لريال مدريد ب 94 مليون يورو. دي ساعتها كانت اغلى صفقات في العالم. يعني بافتراض ان ده المقياس زي ما انت قلت، فلما ال 76 دي تبقى 222 يعني تقريبا بنتكلم في 2.9 لو هنتكلم على الاضعاف يعني ضعفين و9. مش عارف انت تفهم اللي انا بقوله ده ولا لا، بس يعني اهو لما لعيب يوصل في مصر ان قيمته التسويقيه تساوي تقريبا 14 مليون يورو و6 يعني 14 مليون يورو و600 الف. يبقى تعالى ساعتها يا حلاوه تعالى قول لي اصل اللعيب ده وقيمته التسويقيه وابو تريكه. لكن انت اساسا ملط لدرجه انك ما تعرفش ان ابو تريكه وصل ل 5 مليون يورو. انت متخيل انت ملط لحد فين؟ يا راجل ده راجل ملط. انت ملط لدرجه صعبه قوي. المهم يا ملط زي ما قلت لك بما انك يعني حامل حمى وبتدافع عن جمهور الزمالك، فانت جمهور الزمالك ما عرفكش زي ما قلت لك الا لما طلعت وابتديت تعمل الحركات دي اللي هو اصلا كان بدايه صعودك كانت الفيديوهات بتاعه الحدث اليوم. انا عارف انت مخبي البرنامج ده وشايله يعني مش موجود على القناه بتاعتك ومش موجود في حته، بس انت عارف
2 جنيه سيرش ببهدل الدنيا. فخلينا نشوف واحده واحده كده حاجه من الحاجات الخفيفه في البرنامج ده. كان يا ترى الكابتن بسيوني الملط اللي ما بيدافعش عن حد، اللي اهم حاجه عنده نادي الزمالك، كان بيقول ايه ساعتها؟ اقول لك حاجه يا كابتن ابو واحد، وانت عارف انت كنت قريب مني ازاي ولا زلت يعني. ولا زلت يعني. تعرف ان في ناس جوه نادي الزمالك بتحاربني، وفي ناس جوه الزمالك كانت جايه معايا بتحاربك؟ الفتره اللي فاتت وما رضتش تيجي عشان تاخد فلوس، وهروح ابلغ الكلام ده لسياده المستشار عليهم، لان الناس دي يا فتات المستشار مشغلهم جوه النادي ومشغلهم في التلفزيونات، مش عايزين يجوا معايا غير فلوس. شباب والله لو ما طلعتوا معايا من غير ما تاخدوا فلوس لا اروح اقول لسياده المستشار. ملط ده ملط. هو انت كنت من الناس بتاعت والله العظيم والله لا اروح اقول لسياده المستشار؟ عارف يا كابتن عبد الواحد، كانوا المفروض يطلعوا معايا، مش عايزين يطلعوا معايا غير ما ياخدوا فلوس، وهم المفروض يجوا معايا سفلقه، لان دول سياده المستشار مشغلهم زي ما هو مشغلني، فاحنا واحد. المختصر المفيد يا ملط، بعيدا عن شخصيتك وبعيدا عن تكوينك ايها الكائن الملط، فانا هقول لك او هقفل الفيديو معاك بجمله واحده زي ما قلت لك في اول الفيديو عشان تعرف ان انا راجل فير، ان احيانا انت بتقول حاجات انا بتفق معاها، زي مثلا ما انت قلت في اول الفيديو ان انت بتحس ان انت عندك تخلف، وانا قلت لك انا متفق معاك في النقطه دي. بس خليني اقول لك جمله تانية انت برضو قلتها بلسانك، برضو مش عارف هتفتكرها ولا لا، تعالى نفتكرها مع بعض. الناس مندهشه من النادي، القيم والمبادئ اللي كلنا بنحترمه وهنفضل نحترمه غصب عنك وعني وعن اي حد. النادي الاهلي غصب عنك وعني وعن اي حد. تاني نادي القيم والمبادئ اللي هنفضل نحترمه غصب عنك وعني وعن اي حد. فلما تيجي تتكلم عن النادي الاهلي او تيجي تتكلم على حد من النادي الاهلي، ابقى لم نفسك شويه يا ملط، لان انت زي ما انت شايف كده انا ممكن ب2 جنيه سيرش ابهدل لك الدنيا. يعني انا بس ما رضيتش افتح في القصه دي وسايبك عايش دور الزملكاوي، لان انا عيب قوي في الفيديو اقول ان انت عندك عيلين واحد منهم اهلاوي، وطلعت قبل كده قلت ما هو حازم اهلاوي بقى اعمل ايه؟ انا قلت له خد 20 جنيه بس وشجع الزمالك، فقال لي لا. ساعتها الكابتن هاني الشطور قال لك هي 20 جنيه دي تعمل حاجه دلوقتي؟ بلاش يا ملط. لم الدنيا كده واركن، عشان زي ما قلت لك انا قاعد لك، انا موريش اي حاجه عادي. شوف انا سايب الشغل وسايب كل حاجه وقاعد مخصوص عشان اعمل لك الفيديو بهذا الطول ومتصور بالعرض، عشان يبقى جاي لك الفيديو طول وعرض، واتمنى انك تكون اتبسطت. وزي ما قلت لك برضو معلش قبل ما انسى، يعني انا حاجزك فترتين، ففي فتره تانية، بس انا بس عمال افكر هل انزل لك الفتره التانية النهارده ولا كده هيبقى الدوز تقيل شويه، فخليها لك لحد بكره. هفكر واقول لك.